صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. تبعوا معايا مليح يا البنات. الفيديو اللي نجيب بواحد القصة مشوقة وللعبرة، وانا انسانة اللي تأثرت بها، يعني انا شخصيا تأثرت بها. راكم تشوفوا يا البنات، نصليو كامل على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنساوناش like فضلا منكم، ما تنساوناش j'aime. كيما راكم تشوفوا هذا المنظر راهو يفاجئ على بنادم. الحاجة الاولى نبدا بالقطيطات تاوعي اللي نصبح عليهم، كيما انا نقول لكم شحال من خطره نشارجي ال batterie. وراكم تشوفوا هنايا البنات la piscine راهي مكسره، عندي شحال وانا في هذه الحالة. يعني اللي يخدم la piscine قالنا ما نقدرش نغلقها لكم حتى تعمروها، وكانت فيها fuite، ونشوف هذيك la fuite الى مليحة ولا لا لا، ومن بعد باش نغلقها. يعني اليوم ان شاء الله راهو جا باش يغلقها. شكون اللي يدير هذا العفسة تاع لي شبط الخبز؟ ما كان والو اليوم في الدار، اليوم الدعوة صبحت سبا، ما كان والو. راني نشوط في هذاك الخبز، ومولا بيتي يعني دايما يعايرني على هذا العفسة، يقول لي راكي تاكلي في الميكروبات. قلت له خليني ناكل الميكروبات، الميكروبات تاع الصح والله ما راهم هنا. الميكروبات تاع الصح والمرض تاع الصح راهو في الحياة اللي يعيشها بنادم، في ال stress اللي راهو يجوزوه، في الزعف اللي رانا رايحين نجوزوه واللي رانا نجوزو فيه في الدنيا. من هذا المنبر نوجه تحية لهدهد الهدى بنتي، نقول لك راكي درتي لي القلب يا العزيزة، راني درت المحاجب اللي شهيتيني فيهم. من هذا المنبر نقول لك اتهلاي لي في روحك ويعطيك صحيحتك. من هذا الفيديو يعني فيه من كلش، عندي قهوتي، عندي المحاجب، عندي ال nettoyage، وكملوا معايا يا البنات نبدا نحكي على القصة. ثاني كنقول لولادي ربي يحفظهم لي ان شاء الله. مساكن عندي ولادي يعاونوني، مساكن حرثوا معايا اليوم، خرجت لهم قلبهم. الله يعطيهم ويمنيهم ويعطي لوليداتكم كامل، وان شاء الله كامل واش تتمنى، واللي ما عندوش ذرية ربي يرزقكم ذرية صالحه. نبدا بالقصة اللي حكتها لي صاحبه القصة، يعني هي اللي حكتها بذاتها. كما قلت لكم راهم يحكوا لي في الانستغرام القصص تاعهم، وهكذا راني نقول لكم القصة، تبعوا معايا مليح. هذه انسانه، يعني قالت لكم انا انسانه مطلقه، كنت مطلقه وعندي طفل من قبل. رحت جاني خطاب ورحت على ضره، يعني رحت comme si انا الزوجة الثانية. كيفاش دارت؟ راحت الزوجة الثانية، راحت على ضره. هذا الانسان دلها في الدنيا دنتين، دلها بحيرة في عين الفلوس. من كل خير قالها ندير لك ونعمل لك وندير لك وهذه، وتولي انت السلطانه، وتولي انت الملكة، وتولي انت الله يبارك، وانت تولي انت الكل في الكل. ما كان لا مرتي الاولى لا ولادي، لا يديك لا يجيبك، انت اللي تحكمي، انت كلش، ونقعد معاك ونعيش معاك. راكو شايفين بنات، راكو تشوفوا في البحيرة هنايا. هذه هي دار لها بحيرة في عين الفلوس، ولا نحكيها بصفة انا دار لي بحيرة في عين الفلوس. alors انا وليت نشوف في روحي، واش نقول لكم يا البنات، c'est bon، ما كان لا مرتو، يبقى نولي انا هي السلطانه تاعهم، وانا اللي نحكم، ودراهم في يدي والدار في يدي، وانا اللي نديسيدي. بحكم يلي كنت مطلقه، خاوتي عندي خاوتي بزاف ولاد، قبلوا رحبوا بالفكرة وقبلوا، يعني غير بروبوزيت لهم بلي هذا الانسان راهو متزوج وعنده ولادو، قالوا لي ايه علاش لا لا، شرع حل الاربعة، وكانوا يعني ما كان عندي حتى مشكل. قبل ما نتزوج به فاقت المراة تاعو وعيطت لي في التليفون، قالت لي يا مخلوقه واش راكي حديري، على بالك بلي هذا الانسان متزوج وعنده ولادو وهذيك وهذيك. حكات لي حق تاع ربي، يعني ما نخبيش عليكم، هضرت معايا gentiment، كانت ظريفة في الهضرة، بصح انا اللي كنت مكلوبه، انا اللي ما هضرتش معاها مليح، وقلت لها ايه علاش لا لا، ربي محلل اربعة وكيما نتيا كيما انايا. المهم خليتها في هواها، بصح كوبات، يعني على بالي بلي كسرت لها قلبها، بصح كنت نشوف فيها بلي ماشي كسرت، ما كسرتلهاش قلبها، كيما هي حقها انا ثانيك حقي. غدوه من ذاك عيطت له هذا اللي كان خاطبني، وقلت له شوف مرتك واش قالت لي واش دارت لي، وما نخبيش عليكم، قلت له كلمة صح و10 كذوبات، يعني كذبت عليها، قلت له هاي واش قالت لي، هاي واش دارت لي، ها منا ها منا. كان الهدف تاعي اني نكرهو فيها، كنت حابة نقعد انا وحدي، كنت حابة نروح comme deuxième femme، بصح مع الاخر كان le but تاعي، كان الهدف تاعي نكون انا وحدي. كما كان الحال وصلت الهدف تاعي وكرهته فيها. كرهتو فيها ولا ما يشوش فيها، يظل معايا في التليفون H24، يظل معايا حتى شرا تليفون ولا يهضر معايا في التليفون، وتليفون الاخر يخدم به شغالاته. ما بقيناش 3 اشهر ودرت عرسي، 3 اشهر وجا هذا الانسان اتزوج بيا وفتح لي بيت، وكما كان الحال دار لي دار ما شاء الله بالطبع، ما خصني خصاص. انا دارنا بعيدة بزاف على الدار تاع مولا بيتي. المهم رحت، هنايا تبدا الصدمة تاعي. رحت الحق الزوجة تاعو الاولى ما زدتش سمعت صوتها من هذاك اليوم. عيطت لي كامل مرة واحده، بصح انا كنت كل خطره نكذب عليه نقول له راهي عيطت لي وسبتني ودارت لي وعملت لي، باش ندير بيناتهم مشاكل. كي رحت عروسه قعدنا، يعني هذيك الليلة تاعي الاولى جوزناها ورحت عروسه ولاباس والحمد لله، tout va bien. غدوه من ذاك الصباح هذا الانسان ناض بكري، ناض بكري، ناض بكري، 8 خرج من الدار، 8 تاع الصباح خرج من الدار. انا كي نضت قلت له وراك رايح؟ قال لي رايح لداري. هناك جاتني الصدمه، قلت له كيفاش راك رايح لدارك؟ يعني راك عريس، راني هذا نهارنا الاول اللي رانا ensemble، normalement تقعد معايا، انا مازالني عروسه. قال لي اواه لا لا، راكي غلطه، انا ثانيك عندي داري، عندي ولادي، راني رايح لداري. قلت له بصح كيفاه؟ احنا ما تفاهمناش هكا، قلت لي بلي انت في الكل في الكل وانا مرتي ما نحبهاش. وكيما قال لي، يعني انا واجهته بالهضره اللي كان يقول لي فيها، قال لي انا يا مرتي ما نحبهاش وولادي كيما هما كيما انتي، نروح نطلع عليهم منين ذاك، بصح المعيشة نعيش معاك. قال لي لا لا، قال لي راكي غلطه، كيفاش انا داري وولادي وعندك ليلة تاعك وليلة تاعها هي، وقلب عليا كلش. البنات انا ثم كي خرج شبعت بكا، تشوكيت، بكيت، صرا فيا الباطل، حرت، قلت انا واش درت لعمري؟ انا واش درت لعمري؟ المهم قعد نهار كامل ما جاش، ما حوس عليا، ما عيط لي في التليفون، ما والو. نهار كامل هو في دارو. على حساب واش كان يحكي، كي جا كان يرضي في مرتو، راح يرضي مرتو باش ما تزعفش منه وباش ما تروحش، هذه المراة اللي كان زعما كارهها وماشي حاملها. عاود جا مع العشيه، رانا قاعدين كيف كيف هذوك الايامات، يعني زاد بات هذيك الليله، وغدوه من ذاك كيف كيف. الى البارح راح 8، غدوه من ذاك نطلع 7:30، 7:30 خرج من الدار، كيف كيف راح يجري عند مرتو. المهم انا يعني نشوف بلي الدعوة ça va pas. بقينا على هذاك الحال، ومن بعد ولا يدير ليلة بليله. انا عندي جي غير شويه، يعني ما جوزت لا شهر العسل لا تعرويس، والو والو. بديت يا البنات تشوكيت، قلت انا هذه هي اللي قال لي حتولي ملكه وسلطانه وما على باليش انا وشنو. المهم وليت نضرب في يديا وليت نضرب في روحي، قلت هذو ما باينين ادعاو الشر تاع هذيك المراة اللي بكيتها. بصح بقيت صابره، راني قاعدة يا البنات. مع الوقت، روح يا وقت، روح يا وقت، شهر، شهرين هو في ذيك الحاله. صدقوني الشهر الثالث انقلب عليا وكأنه jamais عرفني، ولا من عند مرته ما يجيش. انا قلت اكيد يعني هذه sûr مرته الاولى ما راهي دير له في سحور، هذه sûr راهي ساحراتو باش نقلب عليا كامل هكا. المهم كي قعدت نسقسي وعرفت ناس اللي يعرفوها، كانوا اكدوا لي باللي هذيك الانسانة خاطيها السحر، ما دير والو، خاطيها السحر، واش هي تقعد يعني بالك تعاويها. قالوا لي بلي انسانه لاباس بها، ماشي كيما حكى لي هو. الناس كامل تشكر فيها هذيك الانسانه، حتى انا حشمت على روحي واش درت فيها، صدقوني حشمت على روحي. بصح ما حبيتش نولي للور، بقيت هكاك نحارب باش نعاود نحيه لها ونديه، يعني لازم نولد معاه، وانا ربي كان مازال ما عطانيش، يعني ما رزقنيش بالذريه. بقيت هكذاك، انقلب عليا ولا ما يجيش عندي، يقعد في دارو 3 ايام 4 ايام باش يجي عندي، ما يقضيش، ما يحوسش عليا، غير ماليا اللي ولاو يرسلوا لي دراهم، ماليا ولاو يصرفوا عليا. تبدل عليا كامل، ولا يرفدني يرسلني لدارنا نقعد ب3 شهور. قعدت هكا لمدة عامين، واش قعدت في دارنا اكثر من نقعد عنده. من بعد يا البنات الحمد لله طحت enceinte، يعني رفدت الكرش، وهذيك الكرش تاعي كامل دي وجوزتها في دارنا، ما على بالوش كاع بيا، ما يحوش عليا اصلا. الولادة ولدتها في دارنا، انا يا داري بعيدة على دارنا ب1000 كيلومتر. اقعدت تماك حتى ولدت وجبت طفل. كي جبت الطفل، الحمد لله، كي جبت طفل يا البنات ما جاش شاف وليدو، même pas ما جاش شاف وليدو حتى فات شهر ونص باش جا وشاف وليدو. وكي نهضر معاه ما على بالوش كاع بيا، يقول لي لا عجبك الحال قعدي ولا ما عجبكش الحال تقدري تروحي. المهم بعد وقت جا داني، يعني بعد 6 شهور جا داني وراني في داري. بصح دوكا يا البنات découvr يت بلي هذا الانسان راهو عنده علاقة مع وحده اخرى ثاني، يعني راهو هو زير نساء ما يشبعش. وهذا الهضرة اللي كانت قالتها لي الزوجة تاعو الاولى وانا ما امنتهاش. واش نقول لكم يا البنات؟ نوصيكم باللي jamais تامنوا انسان. يعني هي حكاية طويله، انا اختصرتها لكم باش ما يجيش الفيديو طويل. jamais تامنوا راجل يجي يتزوج على مرته ويمنشر في مرته الاولى ولا يمنشر في ولاده، هو نفس الشيء. المهم انا دعاويها خرجوا فيا، وننصحكم jamais ترميو روحكم، jamais ترميو روحكم لعند راجل متزوج. شوفوا واحد يكون مطلق، واحد يكون مرته ميتة. على كل انا كنت في حاله مطلقه، sinon ما نقبلش بانسان كان متزوج. بصح حتى انا ما كانتش نيتي صافيه، كانت نيتي اني نقعد وحدي في la piste. بصح راني قعدت وحدي في الحياة ماشي وحدي في la piste. المهم يا البنات، انا هذه القصة تاع هذا الانسان اللي رسلتها لي، واني اختصرت لكم القصه، sinon قصة مؤلمة جدا، ولكن انا نقولها كما تدين تدان. اسمحي لي يا صاحبه القصه، ولكن انا هكا نقول لك، انا ضد مراة تبكي مراة، انا ضد مراة تبكي مراة. علاش تبكيها؟ كيما بكيتيها ربي يجيب اللي بكيك. والدنيا هذه احنا نقولوا لها الدنيا هذه الشاري داله، كيما ديري يندار لك. يعني هذا الانسان ما دارش الخير في مرته تاع 10 وفي ولاده، راح يدير فيك الخير انتيا اللي جيتي من البارح، جيتي من التالي. المهم اعطوني نتوما كامل، حطوا لي في التعاليق واش رايكم في هذه القصه. sinon هي قصة مؤلمة ودار فيها بزاف الباطل هذا الانسان، وهذا الانسان ماهوش يحبس هكا، يعني كل خطره يجيب وحده جديدة يدير فيها الباطل. وكي تنصحكم المراة الاولى ماشي معناتها راهي غيره منكم، راهي نصحاتك لوجه الله. eh ben كل واحد يتحمل مسؤوليته. واسفه على الرد تاعي. هنا البنات رانا قريب نلحقوا لنهاية الفيديو. كما شفتوا بعد ما نقينا وال coiffé وحالتنا حاله، نهدي لكم كامل ذوك المحيجبات. وهنايا كانوا ولادي، كما قلت لكم وليدي نهار ما كرفنا. نتمنى انه عجبكم الفيديو، عجبتكم القصة او اعتبرتوا منها. كما انا نقول لهم العبرة لمن يعتبر. هنايا البنات هذا مسك الليل كنت هنا غرساتو، وهذو قطيطاتي، كاين بلاكي، كاين مينو، كاين كحيله. هنا ثاني دايرة مسك الليل، وكاين واحد من هيه مانيش غارسه فيه والو، راني مخلياتو à savoir واش نديرلو، بالك نديرلو ياسمينه ولا. هنا بعد ما سيقنا كامل la cour هكذا يا البنات. واش نقول لكم؟ ما تنساوناش like البنات فضلا منكم، حبيت باش الفيديو تاعي يطلع مليح هذا المره، والمرة الجاية راني ندير لكم يتبع لهذا القصه. هذا القصة فيها يتبع. هذا هو بلاكي الجديد البنات، شفتوا شعر الشباب؟ هذا هو الصغير دوكا تاع الاخر، سميتو على بلاكي اللي مات لي، على القط اللي مات لي، راهو نفسه، يعني نفس la race، وراهو صغير وراهو يكبر غير بالعقل. انا نتونس بهم هذو من القطوطه، والله نتونس بهم اكثر من العباد. الناس اللي عشاق القطط راهم على بالهم واش راني نقول. هذا مينو، نتمنى ربي يحفظهم لي وربي يحفظ لي وليداتي وربي يحفظ لكم وليداتكم. هكذا البنات نخليكم الى فيديو اخر، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا يا ولو كان بالقليل. اتهلاو لي في رواحتكم والى فيديو اخر، مشاهده ممتعة للجميع، سلام.